بسم الله ما شاء الله. طبعا يا جماعه لازم انت ده تشيله من على الوش كده. انت بتخنق الارنب لو ما شلتهوش فورا. اهو ارنب اهو. اهو لازم تشيل الوشم ده. شايف ده يا جماعه؟ دي يموت. دي لو انت مش واقف يموت. اهو لازم تشيله من على الوش. طبعا اهو خلفه. ولازم تقطم ده. شايفين يا جماعه؟ شايفين يا جماعه دي اهي. اهو بس خلصت التحيه وبتحط الخلفه عادي اهو. طبعا بسم الله ما شاء الله. اهات يا جماعه الام اهي. الام البكر بتولد اهي. وابدا اشتغل اهو. شايفين حجم الجنين؟ ان شاء الله ان شاء الله يا جماعه. حجم الجنين